لاننا رانا كامل تحت الضغط و مانيش حاب نتكلموا ب l'émotion كثير، لانه تعثرنا كثير بعد هذا الاقصاء المر للجزائر. انا نشوف فيك راك تترعد عليه، راك مقلق شويه. ان شاء الله برك روح بالعقل برك، ما تقلقش. على بالي بلي غاضك الحال بزاف، mais انا هذا هو. فهموني حاجه، انا ما نعرفش football، ما نعرفش، بصح قاعد نتبع نشوف، قلت واقيلا نتعلم. ادمو الناس كان هو le plus dangereux première mi-temps، هو le meilleur اللي كان في l'attaque، يكري le jeu، يدير danger. كيف deuxième mi-temps يروح يلعب في الوسط باش يدخل؟ لا، هذه ماهيش كرة القدم. كرة القدم تتلعب عندها قواعد وعندها تلعب عليه. قوانين. راك مقلق شويه. احباط كبير وكارثة حلت بنا بعد هذا الاقصاء المر والمر للغايه. علي بن شيخ، مساء الخير. مساء النور. مساء الخير لميدو، مرحبا. السلام عليكم. اهلا وسهلا بعرفه مزور، مرحبا. خير رضوان. مساء الخير، نجدد لك تحيه، امين اكساس. مساء الخير رضوان. كنا قبل اللقاء كنا نتعشم الخير، وقلنا بأن المنتخب الوطني سيتمكن من تحقيق الفوز اليوم بتشكيلة اعتقدنا أنها التشكيلة المثالية. ما الذي حدث اليوم علي بن شيخ؟ الناحية التقنية، نبدأ من الناحية التقنية لأننا رانا كامل تحت الضغط و مانيش حاب نتكلموا ب l'émotion كثير، لأنه تعثرنا كثير بعد هذا الإقصاء المر للجزائر. انا نشوف فيك راك تترعد عليه، راك مقلق شويه. ان شاء الله برك روح بالعقل برك، ما تقلقش. على بالي بلي غاضك الحال بزاف، mais هذا هو، هذه كرة القدم. لا، هذه ماهيش كرة القدم. كرة القدم تتلعب عندها قواعد وعندها قوانين وعندها احترامات وعندها le meilleur joue. هذه كرة القدم. كرة القدم اللي كيما شفناها كاع يديك ماهيش كرة القدم. ولكن نتكلموا كيما راك تقول انت تكنيك، دوكا ندخلوا من اليوم للقدام، ندخلوا للصح، لخاطرش كنا نقولوا حوايج بالعقل وكذا باش ما يقولوش الناس راكو تخلطوا راكو المنتخب. تخلطوا كما يقولوا فهمني. اليوم شفنا الفريق من شحال هو هكذا الفريق صح. يلعب بدون تكتيك، يلعب روح. بدون روح، يلعب ما كاش شغل همجي. هذه معروفة في الجزائر، والاخر اللي قالها l'entraîneur فيليب قالها، وماشي غير واحد لا زوج. ولكن انا اليوم راني صح راني منرفي شويه، راني منرفي شويه، لان او يخرج الشتاء عنده 5 سنوات ويخرج، mais ماشي من اليوم، مازال خير قدام ان شاء الله. انا فهموني، هم deux footballeurs هنا و deux journalistes، انا فهموني حاجه، انا ما نعرفش football، ما نعرفش، بصح قاعد نتبع نشوف، قلت واقيلا نتعلم. ادمو الناس كان هو le plus dangereux première mi-temps، هو le meilleur اللي كان في l'attaque، يكري le jeu، يدير danger. كيف deuxième mi-temps يروح يلعب في الوسط باش يدخل بحال؟ انا هذه اللي ما فهمتش، ومن بعد يخرج. انا هنا فهموني كيفاش تخمام تاع هذا ال football هذا، فهموني فيه. انا هنا نحب تحبس كرة القدم، كرة القدم هنا تحبس كي ادموا الناس ال plus dangereux يخرج ويدخل قبل الوسط باش يروح يدير في الوسط وين كاين الغاشي l'encombrement وكذا. كان dangereux à droite. كان او dangereux هنا، لا، هذيك بلاصة réservée. كيف هذا يخرج؟ كيف؟ انا هنا دوكا تفهموا ال football باش ما يقولوش اليوم راهم جاو يفونجيو. ما جيناش نفونجيو والو، نهضروا حقائق حنايا. انا والله العظيم، والله العظيم ما نتكلم على هاد staff، مليح ماشي مليح ما نتكلمش عليه، نتكلم على المسؤول اللي garda staff 2021 quand on a été éliminé Coupe d'Afrique، Coupe du Monde. انا كنت نقول لازم la démission تتنحط. ما حد ما هدر. كنت نقول لا ما تتنحطش، وهذه ماذا بك توريها باش الشعب يشهد عليها. La fédération اللي ما كانتش، parce que ما كانتش fédération، يمشيو sur ب les ordres. قلت هما اوبليجيو la démission تاع staff. خلاص، يا échec échec. Deux échecs. اي، deux échecs de grandioses. هذه كرة القدم، ما نقولوش خدموا ما خدموش، الله يسهل، mais deux échecs يروحوا. لا لا، ناس قاردات staff اليوم هما يتحملوا المسؤوليه. ماذا بينا تخرج في les réseaux شكون هاد الناس هذوما، parce que لحقونا 5 سنين. كارثه، 5 سنين، on a perdu 5 ans. La Mauritanie, Mauritanie, avec tout le respect que j'ai pour la Mauritanie، نعرفوا la Mauritanie ماهيش بلاد تاع كرة القدم، عندها ألف حاجة مليحة، ما عندهاش اللاعب تاع كرة القدم. عندهاش مع تاريخ الجزائر. في كرة ما كاش تاريخ في كرة. Première victoire اليوم. عندنا des joueurs، عندنا لاعبين، ولكن تايا كيف اليوم le troisième match le plus انا ونحبس parce que ن déclencher ما نحبش. انا اليوم le troisième match يدخلوا 4 joueurs، 5 سما avec bon 5. Mais خمسة. خمسة، كيف يدخلوا خمسة؟ Premier match سما نديرو équipe، من بعد السنة وقيلا نبوشيو منا، من بعد لا لا، deuxième match سنة نزيدو نحيو منا ما تروحش. هيا بركاونا، la responsabilité elle revient à la personne اللي décida. مانيش عارف شكون هذا المسؤول هذايا اللي décida تقعد هكذايا. اليوم هو يتحمل المسؤوليه. نقول لك عرفت مزور، فريق بدون روح صراحة، حتى ونقدروا نتكلموا.